الزمن. ماذا تعرفون عن الزمن؟ يحكى أن ليوناردو دافنشي كان عاكفا على رسم لوحته الشهيرة العشاء الأخير، وكان بحاجة إلى وجه صادق صريح وسيم ليكون هو المسيح في لوحته، وقد وجد شخصا مناسبا تماما فرسمه. بعدها بأعوام جاء دور يهوذا في اللوحة، وراح دافنشي يبحث عن وجه آثم مرهق يعذبه ضميره، ووجد ضلته في الشارع فاصطحبه إلى المرسم ليرسم وجهه. وهنا اتضحت له حقيقة مروعة، أن من رسمه منذ أعوام ليكون هو المسيح هو ذاته من ينوي رسمه الآن ليكون يهوذا. لقد تغير الرجل إلى النقيض في غضون أعوام معدودة.